يسعد صباحكم. اليوم استفسرنا لموضوع الجنسية السورية يلي اخذ جنسية أوروبية، إن كان ألمانية أو أي جنسية ثانية. هدول الأشخاص السوريين مغادرين سوريا قبل بالحرب، ما معهم جوازات سفر سورية وأخذوا جنسية الأوروبية. بدهم يرجعوا على سوريا وما معهم جوازات سفر، في معه هوية أو معه شيء يثبت إنه هو سوري. بيحسن يفوت عن طريق تركيا بالجواز السفر الأوروبي، بس لما بيفوت على سوريا بفوت عن طريق الهوية أو عن طريق إخراج القيد. طبعا هون تركيا بتعمل له تسفير، ما بقى يحسن يرجع على تركيا، بده يصير لما بفوت على سوريا بطلع جواز سفر سوري، وبده يصير يغادر سوريا عن طريق أي مطار تاني غير تركيا. تركيا ما بقى تدخله، وما بيحسن يدخل بسيارته الأوروبية، يعني يقول بدي فوت الزيارة بالسيارة، أبدا. نحن عم نحكي على اللي بده يفوت على سوريا عن طريق تركيا بدون سيارة وما معه باسبور سوري، معه هوية أو إخراج قيد، بدخلوه سوريا بدون باسبور سوري.